طب انت دلوقتي قررت تمشي وتسيب كل حاجة، ايه اللي حصل وايه اللي خلاك تاخد اصلا قرار زي ده؟ آه، مش عارف هتصدقني ولا لا لما اقولك ان هي قرصة ناموسة. يعني كانت الدنيا هادية خالص الساعة 5 الفجر، وبعدين في ناموسة عمالة تزن جنب وداني. انا اساسا كشخص بتعب جدا عشان اروح في النوم، وبتعب اكتر عشان اعرف اصحى. وبعدين هي عمالة تزن جنبي، ويعني معصورة الأوضة تضرب تقلب، وفي كراكيب يعني في كل حتة. فانا هبقى بضحك عليكي لو قلتلك ان هي دي اللحظة اللي انا خدت عندها القرار. بس هي دي اول مرة اقول الكلام ده بصوت عالي، واللي زاد وغطى بقى ان هي قرصتني. فتقدري تقولي ان الناموسه هي اللي صحتني، بس هي صحتني. طب احكي لي اصلا عملت ازاي البيت وانت ما عندكش خبرة خالص ان انت تعمل بيوت زي دي، ازاي طلع حلو قوي كده؟ يعني كتر خيرك، هو مش حلو قوي كده ولا حاجه. بس هو انا مبدئيا يعني خلصت من كل حاجه كانت عندي، وكل حاجه كنت املكها، ورحت مكان بعيد عن كل حاجه اعرفها وعن كل حد يعني اعرفه. ويدوب خدت حاجه مثلا تكفيني اليوم واحد، وبعد كده مشيت مشي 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 لغايه لما لقيت عين ميه وجبل واشجار. فعرفت ان هي دي الحته اللي انا هقعد فيها. زي ما بتقولي ما كانش عندي خبره، بس انا كمان مش عايز حاجه من حد. بصيت على الشجر، ما كنتش حتى لسه ساعتها اعرف اسمه ولا اي حاجه. واللي هو خلاص انا هبني بيت. انا عايز ايه من البيت؟ انه اعمل شباكين قدام بعض يعملوا لي طيار، وان هو يبقى بيدخل نور. مش عايز حاجه اكتر من كده. الطريقه بقى بدائيه تماما، يعني تسالني عملته ازاي انا نفسي ما اعرفش والله. طريقه يعني ايه، عشوائيه جدا. وبعد كده عملته وطلع شكل لطيف وبتاع، بس تعبان بقى منهك جدا. فبصيت على عين الميه، وبعد كده شربت من ايدي. يعني اول مره اشرب ميه بايدي كده. وبعد كده فضلت قاعد كده، وحسيت ان في حاجه تندهلي ان انا فنزلت واستحميت. الصراحه كان طول اليوم بقى عندي شكوك كده، اللي هو ايه، انا يومين وهرجع يعني. عندي توتر من اللي انا بعمله، بس اي شك او توتر كان عندي راح من الميه البارده المنعشه بتاعت العين دي. ورحت نمت نوم غير احلام تماما. بعد كده صحيت على النور، صوت العصافير. بعد كده استغربت جدا ان الناس في المدينة بتجيب العصافير عشان يسمعوها ويحطوها في اقفاص ويحطوها جنبهم، ايوه. وما بتتعملش كده. طب وبتاكل وبتشرب ازاي؟ يعني بصي، انا ما كنتش بقضي يومي تأملات وخلاص. يعني مش اللي هو قاعد طول النهار بتأمل في الجبال والرمال وكده. عملت زي جنينة صغيرة. آه، يعني طبعا كان بيحكمني انا امتى في السنة، والتربة اللي هناك عاملة ازاي، والبذور اللي بعرف اجيبها. بس عرفت اعمل شوية ايه، خضرة فواكه خضار على قد احتياجاتي، وعلى زي ما الظروف سامحة. مش انواع كتير، بس كانت بتكفيني. والتجربة بقى دي بتاعت الزراعة هي اللي علمتني قيمة الانتظار. أنا واحد عايش هنا، عندي كل الوقت اللي في الدنيا. فبراقب البذرة وهي بتطرح، وبراقب النبات وهو بيكبر قدامي يوم بعد يوم.
عرفت قيمة الزمن. الزمن كان هو بالنسبة لي المقياس الوحيد اللي بعرف افرق فيه ما بين البذرة الكويسة والبذرة اللي مش كويسة. فبقى الاكل ليه متعة تانية، مش بس مرتبطة باللحظة اللي انت بتاكله فيها او ان هو يبقى بنزين عشان جسمك يشتغل، لا ده ليه متعة من اول ما بصحى الصبح افكر اني هبدأ زراعة النهاردة. فده خلاني ولا بجوع زي الاول ولا باكل عمال على بطال. فانت بقى عندك اخيرا كل الوقت اللي في الدنيا، خلصك بقى ده من احساس المسؤولية والروتين اللي كنت دايما عاوز تفلفص منهم؟ لا هو انا ولا بهرب بقى من الروتين ولا مسؤوليه يعني، ولا ان انا مثلا شخص مش ملتزم وعايز اعيش سبهلله ولا كده. انا بس كل اللي عايزه ان انا ابقى شخص الكوميتمنت بتاعي يعني بقى سيلف كوميتمنت جاي مني انا، مش ان حد فرضه عليا، حاجه طالعه من جوايا مش من العالم، فاهم قصدي؟ فانه يبقى وقتي انا بصرفه على نفسي، سواء بقى شغل يبقى شغل بجد، راحه بجد، ونوم يبقى عميق لدرجه انه مفيش ناموس تعرف تصحيني. فاهمة قصدك، بس مش حاسس يعني ان التجربة بتاعتك جميلة ومميزة، بس يعني ممكن تبدو انها حالمة زيادة عن ده اللزوم؟ بالظبط عكس اللي في الكتاب. ايوه، يعني ايه الدروس المستفادة اللي نطلع بيها من حاجة زي كده؟ يعني تقدري تقولي اني لقيت ان كل شيء في الدنيا فن، حتى العيشة نفسها يعني كلها فنون، من اول الطبخ لحد الزراعة لحد التأمل. ولو الواحد فينا عنده مسؤولية واحدة او واجب واحد، هو ان هو ازاي يخلي كل تفاصيل حياته ازاي يقدر يخليها تتعاش بفن. بس اهم درس اتعلمته فعلا هو اهمية ساعة الفجر. يعني كتب الحكمة الهندوسية مثلا بتقول انه انتباه الانسان الحقيقي ما بيحصلش الا وقت الفجر الصبح بدري، واللي مش مصدق كده يبقى ضيع نص عمره هدر. قيمة الفجر بالنسبة لي مش انه في شكل الحياة ديت كل الحاجات بتحصل الصبح بدري، بس كانت في ادراكي انه الفجر دوت شيء معنوي. يعني انجاز التعبير ده فجري انا شخصيا وطلوع الشمس فيا انا. قريت في كتاب مثلا انه اليقظة هي انصلاح الروح، وده خلاني اسأل نفسي هو يعني الناس لو في المدينة بيناموا كتير قوي كده، طب ليه مش بيقدروا يومهم كويس؟ ملايين الناس صاحيين عشان يشقوا، لكن واحد في المليون بس اللي صاحي عشان يتأمل حاله بجد، او ان هو يسأل نفسه الاسئلة اللي بيخاف يسألها. واحد في المليون بس هو اللي صاحي عشان يعيش حياته هو باختياراته هو، مش حياة مفروضة عليه. انك تبقى صاحي ده معناه انه تبقى حر، يبقى عندك اختيار لشكل حياتك. انا مش فاكر ان انا قابلت في المدينة بصحابها حد وحسيت ان هو صاحي بالمعنى دوت او عنده يقظة بالمعنى دوت. ايه اللي بيخوفك هنا؟ في الاول كنت بخاف من العقارب والضلمه والحيوانات وصوت الرياح وكده، بس يعني مع الوقت خلاص اتعودت، مبقاش في حاجه بتخوفني قوي. بجد؟ مفيش اي حاجة ناقصة كده؟ كل حاجة مثالية؟ هو البني ادم مننا طول الوقت بيحتاج ان هو يتحب، بيحتاج ان يبقى في ناس حواليه يحسسوه ان هو محبوب ومرغوب فيه. فاول ما خدت القرار بتاع ان انا هعيش لوحدي، يعني مع الوقت عارفه كدبت كده على نفسي وحسيت انه خلاص اتس نوت مينت تو هابن وخلاص على كده. بس رغبة الإنسان الشديدة طول الوقت إن هو يتحب دي بتعميه عن إنه الحب ممكن ياخد صور مختلفة وأشكال مختلفة. وبقى كل اللي أنا محتاج أعمله هو إن أنا أبقى مفتوح عشان أعرف أستقبل، يعني أستقبل حب من نوع تاني، أستقبل حب من الطبيعة، لا مش الطبيعة، يعني أستقبل حب من المصدر نفسه، من السورس. مش عارف ده يعني بميك سنس الصراحة، فاهم قصدي؟ فاهمة، بس يعني الوحدة والزهق تعمل ايه فيهم؟ طب بصي خليني احكي لك حكايه. انا في مره كان في يوم شتوي كده، فاهمه اللي هو الايام اللي بتبقى السما لونها رمادي وفي زي رذاذ مطر خفيف كده فانا ماشي لقيت احس كده انه الشجر والعشب اللي تحت رجلي، الهوا، انه
كل دوت بيتكلم بنفس اللغه، وانا مش قادر افهم اللغه ديت لان وعي بيعطلني ان انا انضم للمشهد دوت او ان انا ابقى جزء منه. مع الوقت عشان خلاص من الواحد زي ما بتقولي بقى التامل بالنسبه لي هي الطريقه الوحيده اللي انا بعرف بيها افك شفره الطبيعه، اللي بعرف بيها افهم اللغه اللي الحاجات دي كلها بتتكلم بيها. وانا في المدينه ما كانش عندي وقت حتى ان انا اعرف اسمع صوت افكاري. انا حبيت الكتاب جدا وحبيت الصدق اللي فيه بس يعني عشان اكون صريحة معاك في اجزاء كتيرة قوي كانت بالنسبة لي يعني مش قادرة اريليت باي شكل من الاشكال، وكنت حاسة باحساس الهروب ده، يعني كأن الرحلة دي كلها كانت هروب من حاجة. يعني مش هربان من حاجه بعينها، بس هو احساس كده كان ملازمني طول الوقت. الناس طول الوقت مشغوله بان هي تبقى متحققه وانا كمان، بس تعريفي للتحقق كان مختلف تماما، وقضيت عمري كله بحاول ان انا ابقى على نفس الموجه بتاعت الناس اللي حواليا. ومش بس تحقق، يعني هو الواحد فينا بيعيش الدنيا ديت لوحده تماما، بنفضل طول الوقت عندنا لوب كده من محاولات ان احنا نعبر عن نفسنا، وطول الوقت لقيت محاولات فاشله. فتخيلي كده ان انا طول الوقت بحاول اوصف للي حواليا الارتباك اللي جوايا او التوتر اللي جوايا وما بيوصلش. فده بيدخلني في لوب من انه ده نفسه شيء بيوجع اكتر وبيوتر اكتر وبيربك اكتر. فمن هنا بتبقى العزلة هي الحل، بس هي مش حل من باب ان هو هروب من الالم، بس مسكن ليه. على فكرة انا فاهمة قصدك تماما، يعني يمكن حتى اكتر ما انت فاكر. عامة شكرا طبعا ان انت النهاردة اديتني كل الوقت ده وان انت فتحت قلبك في كل الحاجات اللي قلتها. وعايزة اقولك يعني انا اسفة لو انا جيت كده كسرت تماما احساس العزلة ولخبطت لك الروتين بتاع اليوم. لا بالعكس خالص، يعني يمكن صراحة في الاول كنت قلقان انه لاني بقالي كتير قوي ما شفتش حد بس عارفة يعني الكلام معاكي النهارده خليني اجمع كده انه حتى لو الانسان بقى بيقدر عزلته وبيعرف يستمتع بيها ويتصالح معاها، الا انه من وقت للتاني بيحتاج ان هو يقابل شخص عشان يشارك معاه الاحساس ده. يوم واحد بلا أشغال، يوم واحد في الأدغال، يوم واحد نصحى الصبح، يوم واحد من غير ربح. ننام بدري ولا نقوم، نفطر واخري ولا نصوم، خلينا على مهلنا ناخد يومنا في سنة. ليه لازم ننهار ونضيع مع التيار؟ مش لازم نرتبط، دي العيشة مركبة. حياتنا زي رحلة بتعدي في كل محنة، لو توصل للحقيقة ترجع روحنا بريئة. يوم واحد بلا أشغال، يوم واحد في الأدغال، يوم واحد نصحى الصبح، يوم واحد من غير ربح.